Lights went down when you feel lost in your shadow. Don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. السلام عليكم. اليوم كنتواجدوا بالفرع الثالث ديال British Equipment اللي كيتواجد بالمسيره حدا مجرد ديال فركوس. كيف ما علمناكم من قبل، راه اليوم الخميس، بقات يومين، نهار الحد 21 في الشهر، بابتداء من الساعة 12 مع 12 بالضبط غادي يبدا الافتتاح ديال هذا الفرع الثالث. كونوا في الموعد ان شاء الله، حيت غادي يكون tirage au sort، غادي تكون القرعة ديال خمسة الفائزين كيف ما وعدناكم، اللي غادي يفوزوا معنا بقسيمه شراء ديال 2000 درهم، قسيمه شراء ديال 2000 درهم. Donc كونوا معنا في الموعد نهار الحد ان شاء الله مع 12 ديال النهار. الطريقة الرئيسية ديال طريق دوار العسكر ودوار ايزيكي، ال rond-point ديال الاحباس هي قدامنا. على اليمين ديالنا كاين كوسموس وكاينه طوالات ديال الحباس اللي معروفة عند جميع المراكشيين. Donc كنمشيو tout droit، كندوزو على صالون 33 ديال واحد الكافيتيريا معروفة جات في ال rond-point صالون 33، كنكملو tout droit. حنا الوجهة ديالنا هي نكملو نيشان على طريق اكادير وطريق الصويره. كنكملو نيشان كنلقاو الطاكسيات اللي كيديو للضحى وكيديو للافاق على يدينا اليمين. كنكملو نيشان حتى ال feu rouge، الضو الاحمر. Une fois نوصلو للضو الاحمر راه كندورو على اليمين ديالنا، كندورو على اليمين ديالنا وكنزيدو نيشان. كي كتشوفوا معايا هاد الطواله هادي غادي نلقاو فيها bien sûr المجزرة المعروفة ديال فركوس، ها هي كتبقى على اليسار ديالنا مجزرة فركوس. كنفوتوها كنلقاو la banque BMCI، ها هي كتشوفوا معايا. كندورو على البنكه على اليمين ديالنا، كنزيدو واحد 150 ولا 200 متر، كنعاودو نشوفو في اليمين ديالنا وكيبان المحل ديال تجهيزات منزلية بريطانيا British Equipment. مرحبا بالجميع.